بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. الله سبحانك يا رب. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله، هنيئا لكم يا مولانا، ما شاء الله، افتح عليك. رب السماوات والأرض سبحانك يا رب. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. إن للمتقين مفازا
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. الله أكبر. تكبير تكبير. يفتح عليك مولاي ما شاء الله. شرح الله صدرك. الله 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 الله. الله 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 الله. No, no, no. Okay, okay. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله. يفتح عليك مولانا. زدنا شيخ ما شاء الله. يفتح عليك. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا نعم نعم نعم. جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله. اذكر الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. نعم نعم. سبحانك يا رب. يوم يقوم الروح الله أكبر. والملائكة صفا يوم يقوم الروح والملائكة
صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. الله أكبر. تكبير تكبير. اتخذ إلى ربه مآبا. ما شاء الله. يوم يقوم الروح. نعم الله. يوم يقوم الروح. من هذا الصفرة وعلى شوي الصفرة وعلى شوي. والملائكة صفا. الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. الله. ما شاء الله مولانا، لقد نورت بلاد هذه الولاية. ما شاء الله، نورتمونا وشرفتمونا يا شيخ، بارك الله فيكم. ذلك اليوم الحق. ذلك اليوم الحق. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. سبحانك يا رب. ما شاء الله. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله يا سلمنا يا رب. الله. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. أبتعت مولانا. ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة
شاء الله، ابدعت يا مولانا ما شاء الله، فتح الله عليك. الله الله سبحانك يا رب. لعبرة لمن يخشى، لعبرة لمن يخشى. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. الله تكبير تكبير. حياك الله يا مولانا ما شاء الله، زدنا وعلمنا ما شاء الله، ممتاز مميز مولانا. اقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. الله أكبر. تكبير تكبير. ما شاء الله مولانا ما شاء الله، لقد نورت هذه الولاية. ولاية يعني وسط الهند، قلب الهند، وأنتم في قلوبنا. نحبكم في الله، وهؤلاء المستمعون جماهير المستمعين آلاف وملايين يحبونك في الله ما شاء الله. علمنا أستاذ علمنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. الوشن الجديد ما شاء الله. لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. الله أكبر. تكبير تكبير. ما شاء الله ما شاء الله. زينتم وابدعتم. ما شاء الله ما شاء الله. يحبون هؤلاء جماهير المستمعين يحبونك يا حرب. ما شاء الله يحبونك آلاف ملايين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. الله أكبر. تكبير تكبير. سبحانك يا رب. ما شاء الله. الله أكبر. أفلت قلوبنا ما شاء الله شيخ. والأرض بعد ذلك دحاها. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. متاعا لكم ولأنعامكم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك
ربك فترضى. الله أكبر. تكبير. صلوا على النبي صلى الله على حبيبي. ما شاء الله يا حبيبي ويا سيدنا، ما شاء الله افتح عليك. قد حررت المستمعين يا شيخ حرك، ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. صلى الله على حبيبي. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله أكبر. حلاوة قراءتك ما شاء الله شيخ، حلاوة طراوة راية ما شاء الله. فتح الله عليك مولانا، شرح الله صدرك. صلى الله على حبيبي. ألم يجدك يتيما فآوى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. الله أكبر. ووجدك عائلا فأغنى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الله أكبر. ما شاء الله مولانا. الله أكبر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله الله الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
صدرك. الله أكبر. تكبير تكبير. ما شاء الله يا مولانا. الله العظيم، لقد نورت قلوبنا وأسلت قلوبنا، تمس القلوب قراءتك، تشرح الصدور قراءتك. ما شاء الله. قراءتك تبكينا، قراءتك تفسر. ما شاء الله. اقرأ وزدنا يا أستاذ. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. الله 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 الله. ما شاء الله. صلوا على حبيبي، صلى الله على النبي. ما شاء الله مولانا. انت تعلم المقامات، وهؤلاء الحفاظ والطلاب والمستمعون يتعلمون من سماحتك وفضيلتك، من مقاماتك العرق. ما شاء الله. ألم نشرح لك صدرك. علمني يا أستاذ. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. ما شاء الله. الله، هذا فضل الله عليك يا مولانا. ما شاء الله. يا قاري العالم، يا قاري العالم. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. نعم نعم نعم. الله. فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب. فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الإنسان في أحسن تقويم. نشاوي جديد. ما شاء الله عليك يا مولانا. انت مجموع القرة، انت فارس القرة، انت نجم لامع يتلألأ في سماء القراءات. فتح الله عليك مولانا. ما شاء الله. اقرأ وزدنا. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في
بأحسن تقويم. الله الله ما شاء الله مولانا، يستصعب هذه المقامات، لن يقرأ أحد إلا أمثالك يا مولانا، ما شاء الله، هذا فضل عليك، زادكم الله. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. الله حلاوة ما شاء الله. فلهم أجر غير ممنون. أيوة مميز ما شاء الله، ممتاز يا مولانا. فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين. بلى ونحن على ذلك من الشاهدين. الله الله سبحانك يا رب. فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين. الله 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 سبحانك يا رب. اذكر الله. الله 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 أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. ما شاء الله. خلق الإنسان من علق. اقرأ. نعم اقرأ. ما شاء الله. اقرأ. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله الله. صدق الله العظيم. الفاتحة. ما شاء الله. جزاك ما شاء الله، جزاك الله خيرا. نشكر سماحة الشيخ على هذه التلاوة. اللهم إني دعم فأجل. اللهم صل على نبينا محمد في الأولين والآخرين، وصل عليه يا رب في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل عليه في كل وقت وحين. آمين. اللهم اهدنا بفضلك في من هديت، آمين. وعافنا في من عافيت، آمين. وتولنا في من توليت، وبارك اللهم لنا فيما أعطيت، وقنا يا ربنا واصرف عنا شر ما قضيت، وقنا يا ربنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، وإنه
لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت. آمين. اللهم عافنا واعف عنا. آمين. وعلى طاعتك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا. ومن شرور خلقك سلمنا. ومن شرور خلقك سلمنا. وبالأعمال الصالحات توفنا ربنا وأنت راض عنا. أكرمنا ولا تهنا وكن لنا ولا تكن علينا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ارحمنا بالقرآن وزينا بالقرآن وجملنا بالقرآن وارزقنا بالقرآن واجعله لنا في الدنيا منهاجا وفي القبر أنيسا ويوم القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. آمين.